حسام وعصام، بعد امي يابا، هذا الصغير هو الصغير. منين اخذوهم حجية؟ من هنا، من من البيت اخذوهم؟ من بيتنا، حسام ووسام من بيتنا. منا من بيتكم؟ من بيتنا، ايه، من بيتنا. عصام اخذوه من بيتنا. ومن غادي عصام قمنا نخاف، ماكو حد بالمحله. وانا هم دوروا علي وسيارتي اخذوها، بس طلعت وهاي. بس هو بالمحله بس عصام. زين. قال يا ماما والله خلينا نروح نبات ببيت خالي. زين. قلت يابا يلا امشي نروح نبات ببيت خالي. زين. والله العظيم بال 12 ودفروا الباب علينا والله. زين. ولا يقول ها حجية من هزمه. ايه. يقول لي ليه؟ بشار الصنعة؟ حبيبي والله ما اعرف، لا بشار الصنعة ولا اعرفهم. زين زين زين، احنا خلينا نقول لك شو تقول لي لهذا اللي جابهم واخذ ولدك؟ هذا هو انت ولا هذا. ها؟ ولا حبيبي انت. اي يا ولدي، يا ولد ما تخاف من الله يا ولد. اي اعطيني هاي. عندك يا ولد. اي اعطيني هذا. يا ولد امك انا، يا ولد امك شلون اكد يا ولد؟ حجي هاي تركيها. تركيها امي. يا ولد ما تخاف من الله، عندي رجال يا ولد. اي يلا احكي وياك. وانا عندي رجال يا ولد. يا ولد الله اكبر يا ولد. الله اكبر. لا لا خليها تحكي وياك. شوف الشيء من وليدي. مأذينك، مأذيك امه، ولدها مأذيك. حبيبي احنا اخوه 24 ساعة ويا عصام، ياكلون يشربون يقعدون سوا. حبيبي مصطفى وعصام مثل وليدي يا ولد، يجون يتلو يشربون ليش انا كنت تسوون. سيدي قولي له وين ولدي؟ وين؟ يلا قال ليها وين ولدها؟ والله ما اعرف. وين حبيبي بس قال لي. والله ما اعرف. والله بشار ما قال لك وين؟ لا والله لا يعرف الموضوع. بشار صنعاء هو زياد. والله حجية. يعني ما كم واحد اجيتوا؟ كم واحد اجيتوا اخذتوهم؟ كم واحد؟ ما جيت انا وسيد. سمي جماعة بشار سيد. يا ابوي ليش؟ زين انت دليتهم على البيت صح ولا لا؟ يا ولد ابوي ليش راقد يا ولد؟ بينا طلع يوم عمر سنة وشهر يا ولد. زين ما قالوا لك وين؟ لا ولا يقبل عليكم ان شاء الله، امين يا رب. سيارتي ايش اخذوهم؟ سيارتي يا رب بجاه مولد النبي يا الله. شنو سياراتهم اللي اخذوهم به؟ الانترا يمكن افانتي. الانترا وافانتي؟ من جا بكر. من جيت نترك وغانو. وقلت لك جايين على الوليد يتعللون هوني. وما خليتهم شيء ما دوختهم لك يا بنت يولوا انتم داعشيين. بكر ابن مولود. ابن بكر مولود الذيباني الموظف اللي بالمحكمه. يولوا انت منك والله سنة اشرب من دمك لا يبغض قلبي ولا قندره. يا ولد يا ولد ابن يا ولد اليوم جيران يا ولد بالمحله يا ولد. ما اريد شيء بس اريد ولدي، اريد ولدي يا اسلام يا امة محمد، وين صاروا ما اعرف. ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله. سمعت؟ شوف هاي صرخة ام عراقية. جار اسمح لي جوارينك قرايب يا ولد، ما مديك يا ولد. قرايب سيدي ومسوي لكم فضل يا ولد ومتعاطفين وياكم. ما مسوي لك شيء، يعني لو مسوي لك شيء ربع حسام ووسام كان انا قلت لك بربك. كم مرة انت تجي على يعني انت شنو كان دورك وهاي العملية؟ على مرور على اسمح لي اسمح لي انت شنو كان دورك؟ الدليل على بيوت من؟ من تسكين الضباط. وقتها من طبوا جو قالوا انتم تنطون معلومات وانتم خاينين. انت يعني موصلين معلومات انه هيك وهيك السالفة، يعني موصلين معلومات كاملة عليهم.